بسم الله. عجيب، عايزة أتكلم معاك في حاجة بس من غير عراق. أنا مش هكلم رماح في حاجة، هكلمه عشان ستهم ولا هكلمه عشان حاجة تاني. عجيب، أنا حبلي. ألف بركة، ألف بركة، فضل ونعمة من الله. فرحان يا عجيبي؟ أنا قلت هيبقى في كلام وكده يعني. حد يزعم على عطية ربنا أنا جات. حلو الوقت؟ ابقي قلل الملح شوي. حاضر يا أخوي. عنك يا مشمشاي. شكرا. يسلم يدي. يلا لازم ناكل مع بعض. يسلم يدي. مش كل يوم في البيت ماشي العامله الوكل ده كله بيدي، ما خليتش الشيف يحط يده في اي حاجه. ده سمك مجد، لا سمنه ولا زيت. دوق الاول يا ناجف بعدين احكوبي. السمكه دي مش لازم ولا سمنه ولا زيت. سمكة الكيف والمزاج، يا سمكة الكيف، عجل راج كرش فاج والنتاج، كانت الدلعه والحلاوه والابتهاج. الله يا ست الكل. تسلم يدك يا ولدي. السمكه دي يامه اسمها سمكه المزاج، سمكه الكيف، تريح الاعصاب وتغير الجو. يعني لو حرانه تلاقي النسمه، ولو سجعانه تلاقي الدفى، ولو تعبانه ولو قرفانه ولو غيرانه. افطس يا خالتي افطس. انا ما اكلش السمك الخسران ده. كل يوم انا باكل حلو قوي قوي قوي. تسلم يدك. الركع الصياد. صياد ايه؟ ما البحر مليان مليان سمك اشكال والوان، المهم النفس الحلو. انت النفس الحلو يا حماتي. يا سلام عليك يا مشمشاي. بقول لك ايه، ما تلويش بوزك يا شزراي، النهارده يومك، واللي عايز اتغيريه ده عسل. ده السمك ده عسل، ما نغيره. لا لا ده وندرفول. سمكة الكيف، عجل راج، قول يا ولدي بالهنا والشيف، كرش فاج. الله الله الله. والنتاج كان الدلع والحلاوة.